شفنا في زيارة للشامي خلال التصوير، خبرنا عن علاقتكم، وهل معقولة يكون في شيء مشترك بيناتكم مستقبليا، تطلب منه يغني شارة عمل لإلك أو يكتب لك شيء معين، لأنه بنعرف إنه صوتك حلو؟ من الحقيقة عبود الشامي صديقي على المستوى الشخصي، وكانت صدفة يعني كنا عم نحكي وأنا بالتصوير وهو كان قريب، قال لي رح إجي أمرق سلم عليكم، ما في شيء يعني ما عم نفكر بشيء later. قلت لك هو اللي بيجمعنا الصداقة، ممكن يعني بالمستقبل يكون في هيك مشاريع مشتركة بيني وبينه. هو حدا موهوب، حدا مميز، حدا قدر يخلق خط لحاله، يخلق صورة وحالة هيك بتشبهه إله. أكيد أنا بتشرف في حال إن شاء الله هيك كان في موضوع بيجمعني أنا وياه بالمستقبل، بيشرفني هذا الشيء. معقول يقدر يقنعك يعني تنزل أغنية منفردة كفنان مش تكون موجودة بالعمل؟ ممكن يعني ممكن. أنا اللون اللي بيعمله الشامي كتير بحبه، وأنا وياه على طول بنحكي يعني، بس ما ولا مرة حكينا بما يخص أنا، بما يخصني شخصيا إنه يكون في شيء لإلي، بس ممكن.